ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم حنهضروا على لي زانتيبيوتيك. هذه لا فيديو تهم بزاف لي فوندور لي فوندوزون فارماسي. لكل واحد او يتفرج في هذه لا فيديو اعتذر عن رداءة الصورة واطلب منكم التركيز على الصوت اكثر من الصورة لتعم الفائدة ان شاء الله. يلا نبدأ على بركة الله. اول حاجة لازم نعرفوها انه l'antibiotique c'est une substance utilisée contre les bactéries. معناتها المضادات الحيوية تستعمل ضد البكتيريا وليس ضد الفيروسات. وهناك نوعين من les antibiotiques. كاين les bactéricides وكاين les bactériostatiques. bactéricide معناتها يقتلون لا بكتيري tuer la bactérie. bactériostatique bloquer la prolifération des bactéries. واش معناتها يحبسوا لنا النمو تاع البكتيريا. بكتيريسيد تقتل لنا البكتيريا، بكتيريوستاتيك تبلوكي لنا النمو تاع البكتيريا، ما تخليهاش تنمو وما تخليهاش تتكاثر. نروحوا الحاجه الدوزيام اللي هي سبيكتر داكسيون. واش معناتها كاين مضادات حيويه تقضي لنا على مجموعه كبيره من البكتيريا، ودونك في هذه الحاله نقولوا باللي هذا الانتيبيوتيك عنده ان سبيكتر داكسيون لارج. وكاين لي زانتيبيوتيك يقضيونا على فئه صغيره ومعينه من البكتيريا. في هذه الحاله نقولوا بلي الانتيبيوتيك تاعنا عنده ان سبيكتر داكسيون étroit. واش معناتها étroit؟ معناتها يقضي لنا على ان بيتيت جروب دي بكتيري. ثالث حاجه لازم نعرفوها que il existe deux types de bactéries selon la coloration de Gram. Donc عندنا Gram négatif، بكتيري Gram négatif اللي نشوفوها تحت المجهر الضوئي بلا كولور غوز. وتتميز هذه المجموعة Gram négatif بلا présence d'une membrane externe، معناتها عندها الغلاف الخارجي. وكاين لي بكتيري دو غرام بوزيتيف اللي نشوفوها بلو تحت المجهر الضوئي وتكون ما عندهاش الممبران اكسترن عكس النيجاتيف. ودوكا نروحو نشوفو لي فامي تاع لي زانتيبيوتيك. في لي زانتيبيوتيك عندنا لا فامي تاع لي بيتا لاكتامين، عندنا لي ماكروليد، عندنا لي كينولون، لي تيتراسيكلين، عندنا لي سولفاميد، عندنا لي سينرجستين، عندنا لي لينكوزاميد، عندنا لي زامينوزيد. وكاين اوتر انتيبيوتيك بعد راح نشوفوهم في هاد لا فيديو ان شاء الله. حنهضروا على لي بيتا لاكتامين. نشوفوا لا فامي تاع لي بيتا لاكتامين. لي بيتا لاكتامين يتقسموا لجوج اقسام، قسم تاع لي بينيسيلين وقسم تاع لي سيفالوسبورين. في القسم تاع لي بينيسيلين نصيبوا لا بينيسيلين جي، الA، الام والفي. وفي القسم تاع لي سيفالوسبورين نصيبوهم مقسمين بلي جينيراسيون، première génération، deuxième génération et troisième génération. نبداو بالقسم تاع لي بينيسيلين وتحديدا لا بينيسيلين جي. الاسم العلمي تاعها هو بنزيل بينيسيلين. نصيبوها سو فورم دانجيكسيون، معناتها لا فورم غالينيك تاع لا بينيسيلين جي هي لانجيكسيون على شكل حقن. الاسماء التجاريه تاعها هي جيكتابين وبيني جي. نركزوا بزاف على جيكتابين، هي اللي تجي بزاف في لي زوردونونس. هذه لا بينيسيلين جي عندها اون اوتر فورم روتار. واش معناتها هذه لا بينيسيلين جي كي نزيدوا لها واحد الماده يعطولها لا بنزاتين تولي عندها ان ايفي ريتاردي. معناتها الا حقنا اليوم هذا الانتيبيوتيك اللي حقناه اليوم يبقى عنده ليفي تاعو سمانه هو يخدم فينا بعد الحقن. دونك كي نزيدوا لا بنزاتين لا بينيسيلين جي معناتها تولي عندها ان ايفي ريتاردي، سمانه من بعد هو يخدم فينا.
دونك الاسماء التجاريه تاع لا بنزاتين بلس لا بينيسيلين جي معناتها تاع لا فورم اسماء تجاريه تاع لا فورم غيتاردي تاع البينيسيلين جي هي اكسونسين غيتارسيلين. نركز عليهم بين زوج باسكو يجوا بزاف لي زوردونونس. نروحو نشوفو لا بينيسيلين في. هي لا بينيسيلين في ناخذ تكون على ناخذوها بار فوا اورال معناتها ما نصيبوش فيها لا فورم انجكتابل. الاسم العلمي تاع لا بينيسيلين في هو فينوكسي ميثيل بينيسيلين، والاسماء التجاريه هي اورابان، اوسبان، وعندنا بينيفال، بينيسيلين، سيماكس. نركز لكم بزاف على لورابان واوسبان وسورتو لورابان. ودوكا نروحو نشوفو لي بينيسيلين ا. في لي بينيسيلين ا نصيبو كاين 3 دي سي. في عندنا بروميير دي سي هو لاموكسيسيلين المشهور بزاف. لاموكسيسيلين لي فورم غالينيك تاع لاموكسيسيلين هي سسبونسيون بوفاب، كومبريمي، جولول، لي انجكسيون. الدوزاج تاع لاموكسيسيلين عندنا في لي كومبريمي عندنا 500 ملغ و 1 غرام، وفي لي سسبونسيون بوفاب نصيبو 125 ملغ على 5 ml، 250 ملغ على 5 ml و 500 ملغ على 5 ml. واش معناتها هذه الكتيبه؟ معناتها في 5 ml كاين 125 ملغ من لاموكسيسيلين، وهنايا 5 مليلتر من الدواء تاعنا فيه يحتوي على 250 ملغ من لاموكسيسيلين، وهنايا 5 مليلتر من الدواء تاعنا يحتوي على 500 ملغ من لاموكسيسيلين. الاسماء التجاريه اللي المشهوره في لاموكسيسيلين عندنا اكلاموكسيل، وعندنا اموكسيسيلين او جي، عندنا بيوباموكس، اموكسيبان، امودكس. نركز بزاف على كلاموكسيل، اموكسيسيلين او جي وبيوباموكس. نروحو نشوفو دوزيام دي سي اللي الاسم العلمي تاعو هو لامبيسيلين. نصيبوه سو فورم دو سسبونسيون بوفابل، جيلول و انجكسيون. الاسماء التجاريه تاع لامبيسيلين هي امبيلين، امبيماكس، امبيناكس، امبال. نركز بزاف على امبيماكس و امبيناكس. ندوزو 3 دي سي اللي هو اون اسوسياسيون دو لاموكسيسيلين، اسوسياسيون دو لاموكسيسيلين عفوا مع لاسيد كلافولانيك. لي فورم غالينيك تاعهم نصيبوها سو فورم دو بودر معناتها ساشيات تاع 500 ملغ. نصيبوهم sous forme décomprimée, sous forme de suspension buvable et sous forme d'injection. الأسماء التجارية تاع le 3e DCI تاعنا l'augmentin. شكون ما يعرفش فينا augmentin؟ كاين الاموكلون. في الاموكلون كاين نوعين، كاين اموكلون 8.2.1 وكاين اموكلون بيت. عندنا ثاني كاسم تجاري عندنا بيوكلاف، عندنا كيافوكس، وعندنا كلاموكلاف. نركز عليهم صراحة كلهم، كل الأسماء هذه ذكرتها نركز عليها، وسورتو أوغمونتا أو أموكلون. آخر نوع من البنسلين وهو البنسلين أم. البنسلين أم نصيبو فيهم 2 دي سي. البروميير دي سي هو لوكزاسيلين، نصيبو سو فورم دو جوليل أو انجكتابل. الأسماء التجارية تاع لوكزاسيلين هو اوكزاسيل، اوكزال، اوكزامكس، اوكزالين، بريستوبين، اوكزاكير. نركزو بزاف على بريستوبين. دوزيام دي سي يشبه البروميير دي سي، نزيدو برك سي ال. كلوكزاسيلين هنا عندنا اوكزاسيلين نزيدو كلوكزاسيلين هو دوزيام دي سي وفيه اسم تجاري واحد المعروف اوربينين. وهكذا نكونوا كملنا لي بينيسيلين ونروحوا نشوفوا لي سيفالوسبورين. كما قلنا لكم مقبله لي سيفالوسبورين مكلاسيين على حسب لي جينيراسيون. نبداو نشوفوا لي سيفالوسبورين دو بروميير جينيراسيون. دونك لي سيفالوسبورين de première génération فيها نصيبو فيها 3 دي سي. نبداو بالبروميير دي سي وهو سيفاليكسين. لي فورم غالينيك تاعو نصيبو سو فورم دي كومبريمي،
gélule, suspension buvable avec les dosages تاعو هذو هما 1 gramme 500 mg وفي suspension buvable c'est bon 125 mg et 250 mg à 5 ml. الأسماء التجارية الموجودة تاع ليسيفاليكسين عندنا ليكسان ليكسينال كيفورال اوسبيكسان سيفاسات انسيفال سيفادار وسيفاليكس. نركزوا بزاف على ليكسان على ليكسينال كيفورال اوسبيكسان سيفاسات اولونسيفال. هذو يجوا بزاف في لوردونونس وكل طبيب واش يكتب. من ذاك نصيبو ليكسان من ذاك ليكسينال من ذاك نصيبو اوسبيكسان من ذاك سيفاسات من ذاك انسيفال ومن ذاك مام كيفورال. نجوزو دوزيام ديسيي وهو سيفازولين وهذا متواجد فقط على شكل حقن انجكسيون. اسماء تجاريه تاعو عندنا سيفازال سيفازول سيفازول تازولين وزيبيلان. نركزو بزاف على سيفازال وسيفازول. troisième DCI في السيفالوسبورين دو première génération عندنا سيفادروكسيل اللي نصيبوها سو فورم دي كومبريمي. الأسماء التجارية عندنا سيدروكس وسيدروكسال. ودوكا نروحو نشوفو لي سيفالوسبورين دي دوزيام جينيراسيون. في الدوزيام جينيراسيون عندنا دو DCI. le premier DCI هو le céphaclor. Les نصيبوه sous forme de comprimé, gélule et suspension buvable. الأسماء التجارية تاعو نصيبو تابيكلور نصيبو كلوراسيف نصيبو ديساف. نركز عليهم كامل. deuxième DCI تاعو هو سيفوروكسيم سيفوروكسيم. عندنا sous forme décomprimé injection avec les dosages 250 500 و 750 mg. الأسماء التجارية تاع سيفوروكسيم نصيبو زيناسيف زينيتال زينات زينوكسيم وزينوكسيمور. نركز بزاف على زينات. نروحو للسيفالوسبورين تاع troisième جينيراسيون اللي عندنا ان DCI واحد برك اللي اسمو لي سيفيكسيم. سيفيكسيم هذا استعملوه بزاف في لا بيريود تاع الكورونا وفيه كونترول ميديكال. وان شاء الله الفيديوهات الجايين ان شاء الله نهضروا واش معناتها كونترول ميديكال. سيفيكسيم هذايا لي فورم كلينيك تاعو عندنا جيلول كومبريمي لي سوسبونسيون بوفابل. الاسماء التجاريه تاعو عندنا اوروكال اوروكان وينكس وسيفيماكس. نركز بزاف على اوروكال اوروكان ووينكس. دونك هذه هي حلقتنا لنهار اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتكم تكونوا فهمتوا معايا ان شاء الله. ونتمنى يعني اي ملاحظات تكتبوا لي في التعليق. اي فيديو راكم حابين ندير لكم ماذا بكم تكتبوه لي وان شاء الله نكمل لكم لا سويت تاع لي زانتيبيوتيك. كل فيديو ان شاء الله نهضر لكم على اون فامي ولا دو فامي تاع لي زانتيبيوتيك هكا باش نفهموهم غير بشويه ان شاء الله. وفي الختام نقول لكم يعطيكم الصحه والى الملتقى ان شاء الله. مع السلامه.